لان وصلنا واحد العدد كبير. واش غادي 17؟ نمشي معاك بعيد بشويه، يلا كاع ياك. دابا حنا كنقولوا الضغط والمشاكل وكذا وهذا. دابا فاش كتجي دير نوفل نشيط في الماتش ديال الوداد مع الزمامه، ونشيط العام اللي فات راه شتي شنو دار، هو اللي كان في الماتش الاسطوري ديال مكناس والجيش ياك، هو اللي كان في الماتش ديال الوداد واسفي، داك البيت اللي حيدوا الوداد هو اللي كان جاب من موراها السي رضوان جيد وجاب دوك الخطوط، الخط هنا في خط هنا، وبقى كيشرح لنا شي خطوط وشي شي شي علم ما فهمناش، باش في الاخر يجي لنا اللقطة اللي فيها البيت ها اللي كانت ديال بونا عمر، باش يقول لنا حكا راه الكره فاش تسونطرات ما كاينش l'hors-jeu، وحكا راه بونا عمر داخل مع شي لعاب ديال اسفي، وفاش بغاو يبينوا لنا اللقطة اللي على اساسها يعني دابا نشوفوا اللقطة، ملي بغاو نشوفوا اللقطة فاش وراو اللقطة ما كاين والو، ما كاين لا تدخل لا صداع، ويقول لي ما بانش لينا. دابا السي عادل اللي فات مات. لا ماشي اللي فات مات، راه هذه la provocation. كيفاش كتصيفط لي حكم العام اللي فات؟ ناشط هذا العام واش كان مزيان ولا لا؟ شكون؟ ناشط هذا العام فين كان مزيان؟ في الماتشات اللي دوز. شحال الماتش دوز؟ جوج ولا واحد؟ ما عرفتش. كان مزيان. كان مزيان. كان مزيان، راه غادي يدير ماتش مزيان ديال الوداد. لو كان علاش تصيفط لي حكم اللي العام اللي فات ساقني، حيت بقاو شي 10 دقائق في اللقطة، وفي الاخر اش قال لك؟ قال لك راه هاد اللقطة عبروها، عبرناها، عبرنا القدم ديال المدافع مع الصبع الكبير ديال المهاجم، هو راه تاسال الماتش وسالت الفيلم وسال كل شيء، عاد جاو عندهم هما، عاد ملي بانت لهم اللقطة بداو 35 سنتيم و10 سنتيم. ودابا واش بالله عليك تجي دابا ماتش الحكم العام اللي فات دار ليا وخليها تدوز بعدا شوية وترخف شوية على قلة الحكام، راه هذا هو المشكل. كتصيفط حكم déjà العام اللي فات دار ليا مصيبة، علاش غتصيفطوا لي؟ صيفطوا ل terrain اخر وعطيني واحد اخر اللي مزيان لواحد اخر. اودي المهم صبرا جميلا. وهذا هو المشكل، هذا هو المشكل ديال بعض الحكام بحال دابا هذاك باسلام العام اللي فات. لا ولكن شوف سي عادل واحد المسالة متفق معك فهاد، غير واش الحكم اللي خطا ما غنبقاوش نعينوه؟ واش انا قلت لك ما تعينوش؟ واش انا قلت لك ما تعينوش؟ شنو قلت لك انا؟ لا شنو قلت لك انا؟ حكم اللي راه العام اللي فات نفس الفيلم، حكم يلاه كان دار واحد الماتش لواحد الفرقة ياك 3 ايام ولا مع 4 ايام كان في الفار ريبها 3 ايام وما يلقاو هو اللي شاد الماتش. ترى فاش قالوا بالقشور الشعر ديال راسو وقف، قال لهم واش دابا علاش هاد la provocation؟ علاش خويا رخاف دوز سليده، الوداديين ما بغاوش هذا، هادو ما بغاوش هذا، غنجيب واحد اللي مزيان غيدوز لي هذا، غنعطي je gère. اما la provocation. ولكن شوف ناشط اي مثلا دار اخطاء في ذاك المباراة اللي تكلمتي عليها، ولكن في ال global كان هذاك العام كان مزيان، الحكام اللي كانوا مزيانين. ما قلتش بانهم مزيان، بمعنى بانه بالنسبة لهم هو اي غلط في العام اللي فات، ولكن واش زعما غلط في العام اللي فات غيجي عاوتاني غلط ضد الوداد؟ ولا انا كنقول زعما ايه متفق معاك، الا كانت مثلا في نفس العام ودارت شي حاجة اللي grave غتعاود تجيبو بحال كتستفز. العام سالا بدينا عام اخر بدا هو مزيان. الرخيص فهمتي الرخيص. ماتش ديال طنجه والوداد اسطوري، هذيك المقابلة عرفتي شحال من قيامه ناضت هذا العام. هذاك العام ديال 2-2، وواحد الماتش اخر عاوتاني ديال طنجه عاوتاني وكنظن mais bon شوف تمناو حيت انا غنجاوبك على جوج الحوايج بعدا جاوبني ما يدوزو. ذاك العام الرجاء ربحوا 3-2 في d'honneur، وربحوا جديدة في جديدة ب2-0. المهم قيد عندك هذه باش ما تدوش، باش ما تبقاش تقول في ماتش ديال التشيره جاو جمهور الجيش بال tenue ديال الجيش وشجعوا يعقوب منصور، هي اللي وقع فيه المشكل ديال المعموري اللي حيدوه خرجوه من المنصة ملي جا يريح مع الناس ديال. ما تبقاش تقول لي هذا الفيلم ديال جديدة جديدة هما جاوبوا. انا كنهضر انا شوف انا جديدة وشوف جديدة انا جديدة انا جديدة راه ما شغليش اش داروا. انا جديدة كنقول لك لا خايب لي الاساس عندي، خايب ليا وليهم، ماشي خايب غالية ولهما لا راه مزيان ليهم. هذا الشيء اللي بغيت نوقف عليه c'est tout. لا شوف خسروا انا مالي انا الفكرة اللي قلت لك انا. ما عرفتش. لا، انا عارف انت تربيه، ولكن مع فرقه لا. الفرقة الاخرى اللي غنلعب معاها مزيان، انا واحد الفرقة غتقدر دير لي ال danger، ما يكونش عندها terrain مزيان. danger انت. انا قلت لك شنو كاين. انت يا danger بالله، والله الا danger. واخا الله، واخا. الوداد والزمامره، مالك مالك اصاحبي؟ الوداد والزمامره، تفضل السي بلعودي. الوداد والزمامره. ما بغاتش، لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. الوداد والزمامره، كيشوف الوداد والزمامره، الوداد اشنو؟ الوداد، فريق الوداد البيضاوي يستقبل فريق شي حاجة وخفت نقلق شي واحد. بغيت نقول في هذا الماتش راه واحد من المدربين غيطير، يا غيطير مدرب الوداد يا غيطير المدرب ديال الزمامره، على حسب النتيجه. لا لا، الوداد ما غيطيرش المدرب ديالو. الوداد ما يطير، انت اللي تعرف. ياك يلاه كنتي كتقول لي لا، واش انت فيك الزهايمر ولا ما فهمتش؟ ما فيا الزهايمر، اش فيا الزهايمر؟ كنت حشومه وما خصو يبقاو، دابا وليت كتقول لي غيطير. واش انا قلت لك ما قلتش هاد الهضره؟ انا قلت هاد الهضره، قلت لك دابا هاد الماتش غيكون في ضغط كبير على الوداد، لان الماتش اللي كان من ديال يعقوب منصور شفنا المستوى كيفاش كان. الزمامره النتائج هما ماشي هما هذوك، كلام كثير على المستوى، وبالتالي هذا الماتش يقدر يحدد المصير ديال احد المدربين. لان ها انا مثلا نمشي معاه نقول لك لا قدر الله الوداد خسرت هنا في d'honneur مع، واش الناس غتسكت؟ باش كتعجبني كاين ها كتفايل المعلم. لا، انا كنقول لك راه الكره هذه، راه الكره هي الكره في الوداد مع الزمامره، مع الرجاء غيخرجوا الكره وغيمشيو وغيربحوا وخص ال terrain يكون مزيان، ومع الزمامره ولا قدر الله يخسروه مع الزمامره. عرفتي واعر، والله انت واعر بالعودي، عرفتي انت واعر واعر بالعودي، وحق الله ال niveau ديالك طالع. المدرب ما خصوش يمشي، يلاه كنتي كتقول المدرب ما خصوش يمشي، قلت لك الكره فيها. لا، اطربني يا بالعودي، اطربني، وكتعجبني انا، والله الا كنحبك يا بالعودي. قول قول، والله الا انا كنستمع لك ب زيد زيد. هذا الماتش بالنسبة للوداد خصو رباح واداء ونتيجه، شكون واضحين، لان الماتش اللي كان من قبل ماتش كان بالنسبة للوداديين والمستوى اللي ظهروا به الوداد سيء، بمعنى اللي غيكون عليه الضغط كبير هو الوداد. الزمامره داروا شي نتيجة ايجابية في كازا، يعني بالنسبة لرضوان الحيمر شنو يعني المباريات المقبلة شنو غيقدر يقدم، لان النتائج غادا. يلا بدا رضوان الحيمر، يلا بدا. اي راه عرفناه، يلا بدا. الدورة الثالثة غتصيفط رضوان الحيمر، علاش؟ قلت لك غنصيفطو. انت قلت لي الا خسر غتصيفطو. السيدي ما فهمتش، واش كتنسى ولا ما فهمتش؟ السيدي يلاه اش دار الحيمر الماتش الثاني؟ انا بالنسبة لي لا الحيمر لا امين. حتى واحد ما غيمشي، عطيهم ابتسام. انا مزيان هما يبقاو شادين الفراقي. لا كاين. ما نصيفطوش عاوتاني مدرب نمشي نقلبوا على واحد بحال اللي وقع ذاك العام في الزمام، راه صيفطنا مدرب وجبنا واحد من فرنسا، لا المشروع كذا، راه شفنا شنو كاين. شنو كاين؟ راه جراو عليه في الاخر العام وجابوا رضوان الحيمر جدا. اللي المسؤولين واحد فيهم خرج كيقول لك لا حنا بغينا ال projet وبغى يبدا معنا من دابا للعام الجاي. لا هما جابوه غير باش يكمل معاهم العام. لا لا لا، اسمح لي، راه ال projet غدا عندكم هنا، لا بغيت تجبدوا ديال هذا وقال لك لا وخصنا رؤية للعام اللي فات الموسم المقبل وكذا. هذاك الاخر شكون الاخر؟ على بن هاشم، هذيك الهضرة ديال مع بن هاشم، اما هذاك جابو باش يكمل. انا كنتكلم على مدرب، بغيت مدرب يكون معايا غيكمل معايا وغيبدا معايا، جبت مدرب دابا جبتو ما دارتش معاه صيفطو، يعني راه باين النتائج اللي كتخلي المدرب. اختيارات خصها تكون اختيارات في المستوى. انا بالنسبة لي ماشي ديما غادي تبقى تختار المدرب اللي غيكون دائما في المستوى. مرة مني جا عادل. اشنو انت يا بغيتي تشير على عباد الله في هاد العشية وصافي. دابا ساليتي مع الشابي درتي لعند الحيمر اصاحبي. ما درتش عند الحيمر، بالعكس الحيمر خصو يكمل، فهمتي؟ وامين خصو يكمل. راه المشكل هو اننا كنجيو وكنقولوا ثلاث الماتش المدرب المغربي ما دار والو. كتدخل مغربي يا صاحبي. الكره ما فيهاش مغربي. لا لا، ما فيهاش، وما فيهاش هاد الهضرة اصاحبي. هذا الشيء قديم اصاحبي. ما قديمش والله ما قديم. ما كاينش مغربي ماشي مغربي، كنهضروا على العطاء. هادشي قديم. على العطاء باقي جديد. لا لا ماشي العطاء. كيفاش هادشي قديم باقي جديد؟ اش الجملة؟ باقي لدابا هادشي كاين ديال الحكا، هذا اجنبي هذا مغربي، لا كاينه كاينه وكاينه بزاف، ماشي غير شوية. وعند العقلية ديال المسير المغربي كاينه متجذرة، ماشي كاينه. لا لا واضحين. صعيب ان نكونوا في هذا ال niveau. كنهضروا. كاينه وباقا وانت عارف هادشي. لا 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 non، بالعكس. بالعكس بالعكس، هادشي وعارف. بالعكس، المدربين المغاربه، لا شوف شوف، المدرب المغربي محقور، كونوا واضحين، وفيهم حتى هما مشكل انهم ما كيمشيوش يجتهدوا، ولكن المسير المغربي الطريقة باش كيتعامل مع المدرب المغربي ماشي هي الطريقة باش كيتعامل مع مدرب اجنبي، ولو المدرب المغربي يكون احسن من المدرب الاجنبي ماشي بنفس الطريقة كيتعامل معاه، وماشي بنفس الدعم اللي كيعطيه، وماشي بنفس المطالب اللي كيستجب لهذا كيستجب لهذا. صافي كونوا واضحين. سالينا. واخا انا هادشي اللي كتقول انت لا اظنه كاين. علاش؟ لا خليني نشرح لك. المدرب انا خليني نشرح لك وانت مقتنع بشي حاجة وما مقتنعش بها، مقتنعني صحة. واش ماشي بغا نقنعك الصحة، واش بغيتي خليني نقول الراي ديالي، واش بغيتي تقول الراي ديالي؟ يلاه قول الراي ديالك ديال بصح، ماشي الراي ديالك ديال الراديو، قول الراي ديالك ديال لا حول ولا قوة الا بالله. راه انا وياك عايشين نفس الواقع وكنعرف جوجنا. دابا خليني نجاوبك، خليني نجاوبك، وخليني نجاوبك. جاوب الاجوبة ديال بصح ماشي ديال. انا كنظن بانه المشكل ماشي في المسير، المسير كيتعامل مع المدرب اللي جا عنده على حسب الشخصية ديالو. انا هاد المسيرين كلهم اللي جبتي ليا واش غيقدروا يديروا هاد الهضرة اللي قلتي انت مع السلامي؟ غيقدروا يديروها مع عموتة، غيقدروا يديروها مع فاخر. لا.